السلام عليكم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم عبد اللطيف وهذا سؤال بحث جواب. خلونا نبدأ. طيب كالعادة إذا حاب تسألني أي سؤال اكتب لي في الكومنت تحت أو ارسل لي على أحد مواقع التواصل الاجتماعي. سؤالنا اليوم أو موضوعنا اليوم عن الشخير أثناء النوم. طيب ما أتوقع أن نحتاج أشرح وش هو الشخير أو وش معنى شخير. ولكن خلونا نتكلم في البداية عن وشلون يصير. عادة لما تتنفس يدخل الهواء من الخشم أو من الفم إلى البلعوم أو الحلق، بعدين القصبة الهوائية، بعدين الرئتين. هذا وانت طبيعي عادة. في النوم نفس الشيء، ولكن في النوم إيش ممكن يصير؟ ممكن يضيق مجرى الهواء فيبدأ يطلع صوت الشخير. شلون يضيق مجرى الهواء؟ إن عضلات الحلق بالإضافة إلى اللسان ترتخي وتبدأ تضيق من مسار مجرى الهواء، فيبدأ يزيد الضغط اللي يحتاجها الهواء عشان يمر من خلال المسار الضيق، فيبدأ يسبب اهتزازات في الأنسجة اللي حول مسار الهواء، فيبدأ صوت الشخير يطلع. وكل ما ضاق مسار الهواء كل ما زاد صوت الشخير. طيب إذا وش الحالات اللي تأثر على مجرى الهواء وتسبب شخير أثناء اليوم؟ أول شيء عندنا مشاكل الأنف، مثل الناس اللي عندهم انحراف في الحاجز داخل الأنف، بالإضافة إلى الناس اللي عندهم حساسية واحتقان مزمن. ثاني شيء عندنا تشريح الفم عند الإنسان، فبعض الناس عندهم اللهات الحلق أطول أو سحف الحلق من الداخل أطول، فيسبب في تضييق مجرى الهواء أثناء النوم. ثالث شيء عندنا استهلاك الكحول لأنها تزيد من ارتخاء عضلات الحلق. رابع شيء عندنا قلة النوم والتعب لأنها تزيد من احتمالية ارتخاء عضلات الحلق. بعدها عندنا وضعية النوم، فالنوم على الظهر يزيد من احتمالية الشخير، فالنوم الأفضل يكون على الجنب، جنبك هنا جنبك. وآخر شيء عندنا اللي هي السمنة، لأنها تزيد من احتمالية وجود الدهون في منطقة الرقبة، فتزيد من احتمالية تضييق مجرى الهواء. أحيانا يكون الشخير عبارة عن عرض لمرض نسميه مرض انقطاع النفس الانسدادي النومي أو obstructive sleep apnea. في هذا المرض مو بس مجرى الهواء يعني يضيق، لكنه يتسكر ويسبب انقطاع للنفس أثناء النوم. ومهم جدا احنا نشخص هذا المرض لأن له مضاعفات ثانية أكبر من موضوع بس الشخير والإزعاج يعني. فلو عندك بعض هذه الأعراض مهم جدا أنك تراجع المستشفى. توقف التنفس مؤقتا أثناء النوم، زيادة في كمية النوم نهار، صعوبة في التركيز، صداع في الصباح، التهاب في الحلق عند الاستيقاظ من النوم، ارتفاع ضغط الدم، الشعور بألم في الصدر في الليل. وفي الأطفال يكون عندهم ضعف في الانتباه أو مشاكل في السلوك، بالإضافة إلى ضعف في الأداء الدراسي. طيب لو بغينا نتكلم عن بعض الأشياء اللي ممكن يسويها الإنسان اللي عنده الشخير عشان يقلل من موضوع الشخير. أول شيء عندنا موضوع الوزن. إذا كان في زيادة في الوزن نحاول إحنا ننزل الوزن عشان نقلل من احتمالية تضيق في مجرى الهواء. ثاني شيء عندنا الابتعاد عن الكحوليات. ثالث شيء عندنا معالجة مشاكل الأنف مثل الانحراف في الحاجز بالإضافة إلى الاحتقان المزمن. وآخر شيء عندنا معالجة مشاكل قلة النوم، فالنوم الكافي بالإضافة إلى النوم على الجنب مو على الظهر. بس كذا نكون خلصنا حلقتنا اليوم. كالعادة إذا تبي تسألني أي سؤال اكتب لي في الكومنت تحت أو ارسل لي على أحد مواقع التواصل الاجتماعي. كالعادة راح تلاقون المصادر في الوصف تحت. وبس، سلام.